مع انه الحال ابدا مو ماشي، الميكروس والله لساته ماشي، وفرامه مبلط سجمانه مشاحط، وفرشه جوا مليان فشاشي، ولحتى يضل هالميكرو ماشي لازم بالحال وقف ضناشي. بدنا نتجوز على عيد وبدنا نعمل بيت جديد، شبعنا زوبية وهموم، غيرة وسهر ومواعيد، يا عيون ليلى بدنا. شو هالتصريح الخطير من صباحية الله؟ لك لا، بس أنا كل عيد بغنيها لمرتي مشان رعبها. انت هيك بتكون عم ترعب تعيس الحظ مو مرتها. سعيد سبحان الذي خلقك يا سيدي، انت شلون لسه في اسنان بتمك ما عم افهم؟ يعني معقولة لهلا ما اجتمعت لك بشي واحد هيك قبضاية بالحلال ينفضك ضرب يهر لك ياهو؟ إيه روق شباب، هي هي علينا، لك هلكوني مسجات معايدة. يبعت لك فقيك شو نواصي، فوق العالم عاملين لك قدر وقيمة وعم يعايدوك؟ إيه بلاها سيدي دايمة، لا وكل message اضرب من الثانية. والله الحق مو عليك. طيب اسمعوا واحكوا، قال شو سيدي؟ قبل انشغال جميع الخطوط والشبكة تصبح اخطبوط، طوط طوط، كل عيد وانت مبسوط. باينته قرايبك اللي بعت لك هال message. دخيلك شو فطين؟ لا مو قرايبي، هذا ابو صادق الملوفك. لك ليش هيك عم تحكي على الزلمة؟ هو هيك اسمه الزلمة. اسمه الملوفك؟ لعم مبين عليه ابن حلال اب عن جد. عن جد. شو صار لك قلبت فصحى؟ لك عم اقول لك عن جد. ايوه ايوه. ها خير ان شاء الله. اسمع هي، قال من عرف انسان مثلك ينكتب حظه سعيد، تشرق ايامه وتصبح كل لحظة فيها عيد. ومين هو هالمكولة؟ هذا ابن خالتي حكمت، عم يزبطني مشان وصيله على حلو العيد. واحد بده يشتري حلو بده واسطة؟ لكان عمي لكان، بسلامة علمك الدنيا عيد وخاصة التواصي. الله وكيلك رح بوس ايده لأب عرب البغجاتي على ما يحجز لي دور على 3 كيلو. لك شو مو بالمصاري؟ مصاري لكان شو؟ أنا هي ما بتفوت براسي بالمرة، واسطة وحجز وبوسة ايد، لشو هالزل؟ إن شاء الله عمره ما يكون. شو يكون ما يكون؟ عيد بلا حلو؟ مو حلو. شلون مو حلو؟ لك يعني بلا حلو. يا أخي ما بيصير بلا حلو. هي هي مو حلو. لك يحلى وبرك ويجيني خبرك إلهي، لك العيد بلا حلو مو حلو. إيه هيك عم أقول أنا. أنت هيك عم تقول؟ لك ينقال قوالك إلهي، يعني أنا لازم كل يوم تفقع حوصلتي منك؟ ما بكفيني هم الحلو؟ وطالما كتير آكل هم الحلو ما توصي أنت وابن خالتك المكولك قبل بوقت. لك مو لنعرف إمتى بده يجي العيد. ليش شو في احتمالية يجي رمضان شي 36 يوم السنة؟ واضحة القصة، يا 29 يا 30 يوم. لك التحقنا والله التحقنا. التحقتوا ما؟ بعدين دخلك ما في غير حلو الفستق بالعيد؟ بركي أنا جعبالي ضيف كلير، tart، يا أخي تشيز كيك. واحد مثلك بياكل كريك، العالم بالعيد تاكل فساتي، هيك الأصول. لا يا سيدي بوظة، بدي ضيف بوظة، شو بالدنيا حراقي. وبركي انقطعت الكهرباء، الفساتق مضمونة تاجاسي، معمولتين على شريحتين مبرومة وكم وحدة كل وشكور بتكون شغلتها خالصة. وكل ما فتت على بيت بدك تاكلهم نفسهم، واسترجي ما تاكل، بدك تعيش شهر على تحاميل الجليسرين لحتى تمشي امورك. لك حكيك مزبوط، بس والله كمان العيد له بهجته. ليش بيصفاله بهجة بوجود عمتي بهيجة؟ هي المعنسة اللي بتعيدوها اول يوم بالسوق؟ بذات نفسها. ايه الله يديمها فوق راسها. ان شاء الله بتضرب براسها، يعني اكثر من هيك معايدة مكربة ما بقى يصير. لك بتشلحنا من رجلنا على الباب يا زلمة. لك بس الدنيا صيف. قال هي ما بتقيم السجاد من اوضة الضيوف، يعني الواحد بالبدلة بلا صباط مثل اللي لابس بيجاما تحت صباط. يلا يا سيدي صلة رحم. لك ما بتحبنا يا اخي، ما بتطيقنا، بنقضي هالمعايدة زور وقور من اولتها لاخرتها. اخي شادي لا تواخذني بهالكلمة، بتكون مو طيبات هي والست الوالدة. لك لا والله ما في شي من هاد، بس هي كركمة ما بتحب الناس، قاعدة مدكنة على الملايين قابرتن قبر. قابرتن قلت لي؟ ايه علي ما علي، ما بتعيدوها السنة بلعي. مشان شو؟ لك مو مشان شي، بركي هيك بنحط خبزاتنا على جبناتكم واخوك برو بيجبر بخاطر الانسة بهيجة. شبعنا عزوبية وهموم وغيرة وسهر ونواعيد يا عيون ليلى، وبدنا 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 وبدنا.